العمل الإرهابي وتحملت مسؤوليتها، أن تحكي أيضا روايتها مع ابنها. ونخلي لك الكلمة، ستروي طبعا باللهجة التونسية، إذا لم تفهموا سأحاول أني أتكلم باللغة العربية. أنا أم سامي كمال بن عاشور، عنده توا عام و3 شهور. أني نعتذر من الأم السورية وعندها الحق، حتى أني مشوية عام و3 شهور نعتذر منها، كيف هاني كيف هي، كلنا أمهات، نطلب منها السماح، وإن شاء الله ربي هو اللي يرضى علينا ويسامحنا. أني ما كنتش نعرف ولدي جاي، كنت نعرف ولدي ما نخليهوش. وأني راني باسم الأمهات التونسيات الكل، وليداتنا الكل هما تغر بيهم وما عرفناش. أني واحدة من الناس ما علمتش ولدي ماشي جاهد، كون علمت نكبش فيه هكا بداية وسناني. أني اليوم عام و3 شهور نبكي، بوه على أعصابه وأنا على أعصابي، هو الصغير في الدار، ما عندي كان هو. نعتذر لكم، نعتذر لكم، نعتذر لكم باسم الأمهات التونسيات الكل. إن شاء الله الشعب السوري يسامحنا، وإن شاء الله الأمهات السوريات يسامحونا، وإن شاء الله ربي يرضى علينا. والسلام. طبعا لا يحتاج الأمر حقيقة.